أهلا بكم في مواطن مصري. أنا بسجل ده حوالي الساعة 7 بالليل بتوقيت الولايات المتحدة، وده معناه إن في مصر لسه حوالي 5 الصبح. ده معناه إن الاستفتاء على التعديلات الدستورية لم يبدأ بعد. معرفش إيه النتيجة، بس لو طلعت النتيجة نعم، مبروك للإخوان المسلمين والعناصر المتبقية من الحزب الوطني، لأن هم الوحيدين اللي مستعدين أنهم يرجعوا لانتخابات مجلس الشعب. أما إذا كانت النتيجة بلا، فمبروك لشباب الثورة اللي ممكن ياخد وقته عشان يأسس حزب يعكس آراءه، وبالشكل ده ممكن يخشوا انتخابات لمجلس الشعب. بما ان مفيش داعي ان انا اتكلم دلوقتي على اي حاجة من التعديلات الدستورية ديت لغاية ما يحصل التصويت، هتكلم على موضوع مهم جدا. مصر كانت دولة عسكرية، دولة ديكتاتورية. دلوقتي حصلت الثورة عشان تقلبها لدولة ديمقراطية. بس هل يا ترى المصري فاهم يعني ايه ديمقراطية؟ ديمقراطية دي حاجة جديدة يا جماعة علينا. بصوا على مصر بامتداد تاريخها. مصر منذ 7000 سنة عمر ما كان فيها ديمقراطية حقيقية. كان في فرعون، وفرعون كانوا بيبصوا له على انه اله. كان المواطن المصري العادي والفلاح بيوطوا قدامه كأنه اله. جاء بعد فرعون الرومانيين ومش عارف الاغريقيين، وبقينا بيحتلونا، وبعد كده بشوية الدولة العثمانية ومش عارف الانجليز والفرنساويين الخ. وبعد كده لما حصلت الثورة وجاء عبد الناصر أصبحت دولة بوليسية. كانت الناس بتختفي في الفجر لما كانوا بيتكلموا ضد عبد الناصر والحكومة. وبعد كده جاء السادات وقلنا يمكن لما السادات جه نشم نفسنا شوية وموتوا السادات، وبعدين جاء مبارك وزاد فيها 30 سنة. فتاريخ مصر ما هواش تاريخ ديمقراطي للدرجة منذ فجر التاريخ. النهاردة احنا حققنا حاجة ما تحققتش ل7000 سنة، ديمقراطية للمواطن المصري. لكن هل المواطن المصري فاهم حاسس يعني ايه ديمقراطية؟ من وجهة نظري، ولأن أنا عايش في الخارج وشفت الديمقراطية، لا يوجد ديمقراطية مطلقة. لأن ديمقراطية مطلقة معناها أن كل واحد هينفذ اللي على مزاجه وهيقول اللي في مزاجه، ولا يمكن يحدث، لأن الناس ما بتتفقش مع بعضها في كل الأحوال. فلا يوجد شيء اسمه مطلقية اسمه ديمقراطية مطلقة. ده معناه أن الديمقراطية لها قيود، لها شروط، لها واجبات ولها فوائد. الديمقراطية لها شروط، ليها شروط وليها قواعد. طب نفكر مع بعض كده، يا ترى ايه هي قواعد الديمقراطية؟ اول حاجة من شروط الديمقراطية هي احترام رأي الغير ايا كان هذا الرأي. لو كان الرأي ده ضدك، طالما ان الرأي عبرنا عنه بأدب وبذوق وباحترام لآراء الغير، فمفيش مشاكل. مفيش مشاكل ان حد يبقى ليه رأي غير رأيي. وطبعا دي حاجة مش سهلة، لان انا شايف ان احنا بعد الثورة احيانا بنخبط في بعض كده في آرائنا. طبعا في ناس بتحاول على قدر الامكان وتقول بقول لكم يا جماعة انت ليك رأي وانا ليا رأي والكلام ده كله، بس في ناس كتير جدا مش فاهمة الديمقراطية لسه. تاني حاجة ان الاغلبية بتكسب. دي قاعدة من قواعد الديمقراطية ما تقدرش تغيرها. الأغلبية دائما سوف تنجح أيا كان اللي عاوزة تعمله الأغلبية ده. بس في نفس الوقت ده بيجي بقاعدة رقم 3، وهي أن يجب على الأغلبية احترام الأقلية وتوفير حقوق لهم. ما بتكلمش انا بقى هنا على اقليه دينيه وبس، لان انا عارف للاسف التفكير المصري معظمنا اول ما نقول اقليه مسلمين ومسيحيين ومش لا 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 لا. الاقليه ممكن تكون اقليه في اي حاجه. ممكن تكون اقليه مش مؤمنه بقانون معين، ممكن تكون اقليه مش عاوزه تغيير على الدستور، ممكن تكون اقليه عاوزه تغيير على الدستور. ده اللي انا بقصده.
ولما اقول بنكفل لهم حقوقهم ده مش معناه ان احنا هننفذ لهم كل حاجه هم عاوزينها لانهم اقليه، ولكن هنحترم ارائهم وهنحميهم، ولو اللي طالبينه معقول ليه لا. طيب بعد كده الديمقراطيه بتتطلب شخص يكون فاهم. مثلا لما اتكلمنا عن التعديلات الدستوريه دي، ناس كتير راحت قرت آراء وتحليلات، ولكن هم نفسهم ما قروش المواد. ناس كتيرة ما قروش النص بتاع مواد الدستور اللي احنا هنغيرها. لا، لازم تقرا انت النص بنفسك وتشوف التعديل على النص هيبقى ايه وتعقله. الديمقراطية تتطلب ان انت تقرا وتفهم وتحلل، مش تقرا بس اراء محللين اخرين. اراء محللين اخرين على راسي من فوق، بس ما ينفعش تبني ارائك وقراراتك على تحليلات ناس تانيين او على اخبار قادمه من ناس تانيين انت ما تعرفش صحتها. يجب ان تقرا، يجب ان تجد المصادر التي سوف توفر لك الحقائق، ايا كان حقائق مكتوبه حقائق مرئيه، ومن هنا تاخد رايك. دي ديمقراطيه. ديمقراطيه لازم تبقى مبنيه على راي بيدرس الحقائق، لان لو بنى على اشاعات وغل ونرفزه مش هتبقى ديمقراطيه، هيبقى مولد. ايضا مع الديمقراطيه الاعتصامات والمظاهرات يجب ان تتم بشكل مدروس وشكل محدود. مش كل شويه في ظل الديمقراطيه نطلع باعتصامات ومظاهرات، لان الاعتصامات والمظاهرات دي لو فضلنا نعملها كل يوم مش هيبقى لها قيمه. خلاص لك يا عم، ما العيال دي كل يوم بتعمل اعتصامات ومظاهرات، ايه المشكله؟ لكن الاعتصامات والمظاهرات يجب ان تتم لما يبقى في الحاجه ليها بشكل منظم، ونبقى عارفين ايه الخطوه التاليه. ما بس مش ننظم مظاهرات هوبا ويتعمل اللي عاوزينه. طيب ايه الخطوه اللي بعد كده؟ الله اعلم. لا، المظاهرات والاعتصامات يجب ان تنظم، نعرف ايه الهدف ونعرف ايه الخطوه التاليه. الديمقراطيه بتفرض علينا ده. ايضا الديمقراطيه معناها ان انت لما تيجي تنتخب نواب، انتخب نواب فعلا هيمثلوا رايك. ليه؟ لان الحكومه بتسمع لرأي الشعب عن طريق همزة الوصل اللي هي مجلس الشعب. مش دايما الحكومة هتنزل الشارع، احنا دلوقتي في مرحلة ثورة، عشان كده طبعا الجيش والمجلس العسكري بيسمعوا اللي بيقولوا الناس اللي في الشارع. بس لما تبني بقى الحكومة بشكل صحيح وسليم، الحكومة مش دايما بتسمع صوت اللي في الشارع كده من البلكونة. الرئيس مش بيصحى الصبح ويفتح الازاز ويقول لما نسمع بقى الشعب بيقول ايه النهارده. لا، عندك همزه الوصل اللي هي مجلس الشعب. ولذلك الديمقراطيه بتحتم عليك ان انت لما تنتخب ناس فعلا عارف انهم هيوصلوا صوتك للحكومه، ومش تنتخب ناس كلشن كان، ولا تنتخب ناس عشان هيروقوك ب 500 جنيه النهارده ويطحنوك بكره. لا، تنتخب نواب هيوصلوا صوتك. هي الثوره دي قامت ليه من الاول؟ الله، ما انت لو حطيت مجلس شعب ما بيمثلكش، او مجلس شعب بيمثل فقط اراء الاحزاب اللي بينتموا ليها الاعضاء، يبقى ما عملتش حاجه. فصوتك للحكومة بيتم عن طريق همزة الوصل اللي هو مجلس الشعب. الديمقراطية بتفرض عليك ان انت تتأنى وتشارك في انتخابات مثل انتخابات مجلس الشعب او الاستفتاءات على القوانين. 7 حاجة او 8 حاجة، انا ما كنتش بعد. الديمقراطية، ودي نقطة مهمة جدا يا جماعة، الديمقراطية بتعتمد على اقتصاد يدعمها. لا يمكن بناء ديمقراطية دون اقتصاد يدعمها. هاتلي كده دولة في العالم فقيرة وفيها ديمقراطية، ما بيحصلش. الكلام ده ما بيحصلش. أي دولة ديمقراطية فيها اقتصاد كويس مبنية عليه.
وإن كان الحكام بيسرقوا الفلوس فده مش اقتصاد كويس. لما بقول اقتصاد كويس معناها إن كل الناس بتسترزق كويس، بتعمل فلوس كويسة، بيقدروا ياكلوا اللحمة، بيقدروا ياكلوا الخضار، بيقدروا يدخلوا عيالهم المدارس، يقدروا لما يبقى عندهم يوم أجازة يتفسحوا وينبسطوا، يقدروا يشوفوا فيلم، يقدروا يتمشوا، يقدروا يركبوا مواصلات، يقدروا يخشوا المواصلات باحترام من غير ما يتداسوا ويتخبطوا ويبقى الأتوبيس بيجري الناس تنط. فالديمقراطية ليها تمنها، والاقتصاد ده من أهم حاجة يا جماعة. لازم نفهم إن سلوكنا في العمل هو من أحد أهم العوامل اللي هتدعم نجاح الثورة أو فشلها وفشل الدولة. لو رجعنا للنظام القديم بتاع معلش بكرة نبقى تعال بكرة يا سيد نبقى نخلص لك ورقك، يبقى مش هنروح في أي داهية. لازم نشتغل بجد، ولازم نعرف ان الشغل مش هيبقى سهل. دي انتوا بتبنوا حاجة اتخربت في 30 سنة، فلازم هتشتغلوا بجد ونشاط وساعات طويلة وجهد عضلي وبدني وذهني. انتوا بتبنوا بلد بكفوفكم. الاقتصاد ده مهم جدا. طبعا انا ممكن اخد حلقة كبيرة ازاي نعمل الاقتصاد ده، بس هبقى اتكلم. بس اهم حاجة لازم نفهمها ان بدون اقتصاد لن يوجد ديمقراطية. وده كان موضوع حلقة النهاردة. أتمنى أن أكون وصلت رسالتي بدون تعقيدات ومن غير ما أطول عليكم. أحيانا بنطق الكلمات غلط وأنا بتكلم بسرعة، بس معلش. أتمنى أن مهما كان نتيجة الاستفتاء النهاردة أنه يؤدي في الآخر لمصر اللي احنا عاوزينها، مصر اللي مات شهداء عشانها، مصر اللي ضربت ناس بالرصاص في الشوارع من غير ما تبقى ماسكة سلاح عشانها، مصر اللي النهاردة بيبقى أحيانا من الصعب إن احنا نمشي في الشارع بالليل لأن في بلطجية خرجوا من السجون، بس معلش هنرجعهم السجون تاني. فأنا أتمنى إن مهما كانت نتيجة الاستفتاءات دي العدل هو اللي يبقى أساس دولتنا الحديثة والديمقراطية. أشوفكم الأسبوع الجاي إن شاء الله، ومع السلامة.